الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام الله اكبر الله اكبر لا اله يعني الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه الذين قاموا في قامة الاحكام وبذلوا انفسهم وابوالهم في سبيل الله ويا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا, كثيراً. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر, أكبر، ولله الحمد اما بعد فاعلموا ان يومكم يوم الصبح هذا يوم عيد فلا لكم ما فيه على الاعمال قد سبقت في الخطبه قبل هذا السر هذا السر المدح في إقلاع وصدق وبين نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم قصودها وفزائلها ودون علماء أمته من من سمة في كتاب الفقه ومسائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام ما عمل ابن آدم في عمل يوم النهر أحب إلى الله من إدراك الدار وإنه ليأتي يوم القيامة بقلوبها وأفعالها وأولادها وإن الدار لا يقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض حتى تصيبوا بها أكثر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر, أكبر ولله الحمد <applause> وقال اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله وما هذه الاباء ان يقالكم اتابيكم الى واديم عليه الصلاه والسلام فيا لنا يا رسول الله قال لكل ساره حسنه قالوا يقول الله رسول الله قال لكل يقول من يقول الله الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله والله ولله الله, أكبر, الله. الله, أكبر, الله. الله أكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من يقول فلا يحضر مطلنا. الله